إنه من يومين فاجأتنا الست ندال الأحمدية بمقاييس الحضارة عندها، إنه مقاييس الحضارة هي مقاييس لحس، يعني كل ما الإنسان بيلحس أكتر كل ما كان إنسان حضاري أكتر. السوري ما بيحب يلحس، يعني السوري طول عمره ما بيحب يلحس، لذلك بجوز ما بيعرف شو هي الشوكولامو. نحن بسوريا لا، نحن من يعني نحن منصنعها، منصنعها من قبل 1900. يمكن انت ما سامعة ببغداش مثلا، او كتير من اللي اشتغلوا بالبوظة، انه قبل ما تتعمر دولة لبنان يعني كانوا هن يشتغلوا بالشوكولاما، وكانوا يجوا كتير من اللبنانيين يجوا يلحسوا عنده بوظة شوكولاما، شوكولامو، شوكولاما، شو شوكولامي، شو نحن ما بنعرفها. هلا وأكبر دليل على هالشي يعني اسألي الرئيس اللبناني السابق ميشيل عون، يعني بعده من يومين يعني جاي، هو كان جاي على سوريا هو ومجموعة تبعيته. فكرك جاي هو مشان سياسي ولا شيء؟ ما هو ما له قيمة يعني بالسياسة، هو كان عم يلحس شوكولامو من عند بغداش. انت بتحبي تلحسي، يعني مالك غير السوريين، بالاخير ما عندك غير السوريين. اصل الشوكولامو هنيك يعني.